سلام la famille، سلام الناس كل، شنو احوالكم فاميليا؟ فيديو جديد، نهار جديد مع قيس نصري من برلين la famille. So شبيبه، في الفيديو نتاع اليوم باش نمشيو نعملوا دوره في السوق الاسبوعي نتاع المانيا ولا نتاع برلين. سوق لحد، سوق الاسبوعي، سوق الخردة، كما تحب سميه سميه، سوق المستعمل. المهم يلا go شوفوا الدنيا وش فما وما فماش. Let's go شبيبه. هذه هي الدخلة شبيبة متاع ال Flohmarkt، السوق الاسبوعي متاعنا الشبيبه. مثلا نلقاو السكاكن، الحاجات متاع الجزاره متاع، شوف كل شيء موجود. هذا تمضي بيه قص. شوفوا شنو عاملين شبيبه، كل شيء موجود. نلقاو حتى هذه هكا. فما تليفون سامسونج من الزمن الجميل، زعما يمشي ما يمشيش. شفتوا شبيبه؟ تلقى زاده كادنا. كيسان، هذه شنو هي؟ ميزان زاده. لا شنو هذا، ميزان ولا انا غلط؟ ميزان. شو ترمبه. طيب هاي من قالة تمشي جوها باهي. هذا شنو؟ هذا كتاب. واو، شوفوا هذه نتاع رسم هذه ولا نتاع شنو؟ انا شفت ال pinceau قلت نتاع رسم. مانيش عارف، مانيش متاكد، الله اعلم نتاع شنو. الو، هذا مش نوم، هذا معاكم عم بيت. هاك شفتوا معبي. كابل كيما هكا تاع شنو هذا؟ سيديات. فان دام. برشا حاجات. هذا التليفون هذا فكرتوه، هذا نوكيا 1100 هذا اسمه. يا هذا يتحل من فوق هكا. يا مش normal. هاي كردونه كاملة بالتليفونات شبيبة. هاي كاميرا، فهمت ولا؟ هاو تليفون اخر 1100. هذا حلو، هذا زعما يمشي، خسارة ما يمشيش. شوفوا هذا برشا انواع نتاع تليفونات. ها واحد اخر. فكروهم هذم ولا شيء، ما حبوش يمشيو. هاي كاميرا اخرى تنحطها له لهنا. هذه شنو؟ شفت؟ شو؟ نلقاو الكراهب الصغار هذوما. هاي بابور حراقة. بروجيكتور. حتى الصباب نتاع خدمة هذا. شو هذه كلها سكيك. شفت ساتور كيما هذا. يا هذه نتاع carrelage. Matériel خدمة زادة تلقى. شو هذه برشا حاجات. شوف شوفوا شبيبة، كردونة بالوقيت، عواد وقيت. شفتوا كردونة كامل. طب هذه شكون مازال يحب يستعمل هذه؟ تك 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 تك. كوابل. شنو نلقاو؟ مروحة، بافلوات. هذا شنو هذا؟ راديو؟ هذا راديو ولا سي دي ولا شنو؟ شو هذه؟ هذه تحسها تراث. واو، يا راديو هذا ولا شنو؟ رجع كما كان. طيب، المفتاح نتاعها. والله كل شيء موجود، ونلقاو زاد الفريب. شو هذه؟ شوف ال matériel هذا محلاه، والفريب زاد شبيب، الفريب موجود زاد اهو بال ticket نتاعو. هاك حلوة الفازة. نجم تلقى افابو كيما هذا، ما هو مكسر هذا، ماكينة خياطة ولا بيانو. تن تن تن. شنو رايكم؟ هذه نتاع كاميرا هذه. شوف ناقصتك حاجة البسكلة تلقاها زادة. واحدة أخرى. سبالة. Wie viel Stück? 2 10 Euro. الزوز ب10. شوفوا الصنادق هذوما من الكبير للصغير. شفت؟ هذا زاد السباب، قلت سباب. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة. قال واحدة ب un euro ولا بزوز. تعال تعطي الناس. واحدة، اثنين. أي حاجة تصورها في بالك تلقاها. أي حاجة. فهمت؟ شو هذا؟ ستيلو، بالحبار نتاعو، شفت؟ هذه شنو هي؟ هذه ماكينة نتاع قهوة نتاع شنو هذه؟ voilà، ترحي شنو باش ترحي تحط لك لهنا هاك. رايت تابلو، تصويرة هذه. رايت. هذا يتحط على الباب ولا يتحط على في الجردة ولا ما نعرفش. شوف ال sac هذا شنو في وسطه، ترى في وسطه نلقاو هذا matériel نتاع مصيد، فهمت شبيبة؟ طعم وكفازات، كله نتاع مصيد هذا. ابا باش تشدني حاجة، هذا كله للمصيد، صيد الاسماك مش حاجة اخرى معناها. كيما هذا عرفتو. انا نبيعو في السكاكن برشا. وكي واحد تلقى عنده سكاكن. لقى هذايا Bester Papa der Welt، احسن اب في العالم، هذايا جائزة احسن اب في العالم. لقاو حتى ordinateur اما مدقدق واكل بعضه. شفتوا عاد هذا كيفاه. شو رايكم في ال cartable هذه؟ كيفاش تحل هذه؟ رزينة. هذا ميزان، هذا نستحقه انا. هذا عرفتها تحل هكا تلقى راس حلوف ولا الله اعلم. شو التابلو هذيك. شوفوا شبيبة كبر منا هكا، والنص هذا هكا كبير برشا معناها، فهمت؟ parking هو، اما حاولوه نهار لحد flea market، سوق مستعمل. تلقى poussette نتاع صغار، بسكلة نتاع صغار. شنو رايك؟ واو، تلقى حتى هيكل عظمي. ترى وين الراس وين؟ هذا الراس زعما. شنو رايكم؟ هيكل عظمي شباب. طيب قطعة من الساق هذه. نلقاو بساكل زاد شبيب. شوف زاد منشار. شوفوا شبيبة تلكي ولكي مزوز. هذه شنو هي؟ هذه شنو يا شباب؟ هذه نتاع زعما قبل الشفبان الماء السخون والماء البارد. Ordinateur. 2 für 2, 3 für 3. 5 كعبات ب2 اورو افوكادو. Ausländische Preise in Deutschland Tüte. Egal. درا شكون عنده كتاب كيما هكا فيه التصاور نتاعو الكل. شوفوا شباب هذا الكرسي المتحرك هذا تاع المعاقين، معناها شنو رايكم فيه؟ نلقاو زاد الموتور هذه حلوة. شو شباب هذه ظهر لي تعمل مساج للرقبه، شنو رايكم؟ تتلبس هكا، هذه السقينه. وهذه لشنو؟ ترى نحلو هذه زعما باش نلقاو في وسطها حتى شيء. شوية زيت، شوية. هنا شنو موجود؟ Lunettes. هذه شنو هي؟ Super stroke. فيها lunettes. هايل هايل. Aspirateur زاد. شنو رايك فيها؟ اوه مرزنو رزين برشا. هذا apparemment تاع يطيب على الحطب ولا رزينه. والفريب هذا يتبش نتاع خدمة. هذا تبش للخدمة. شوفوا شبيبة، شوفوا هذا شنو؟ كاس هذا، calculatrice. هذوما كلهم تلقاهم 50 سنتيم ولا فهمت، نص اورو ولا لا اعلم، فهمت. ايه رايك في الموتور هذه؟ بالافلام. شو هذه راكبه، عرفت بيزل ولا شو اسمه؟ هاي تابلو زاد. نلقاو حتى عجل نتاع كراهب، فهمت، matériel، تابلات، تليفونات. شو التلفزيون؟ شو هذم الكوابل الكل؟ هذم برشا كوابل، شارجرات نتاع بيسيات. شو يا حاج معناتها هاي قطعة نقصتك جيت تاخذها منك. شوف شبيبة، هذا صوت من العهد الروماني. شفتوا؟ شوفوا شبيبة نلقاو زادا كاميرا هذه يا خويا، شنو رايكم فيها؟ بال sac نتاعها. ما نحبش نسال بقداش، على خاطر كي نسال يكبشوا، فهمت؟ تقعد معاك يجا وقداش تاخوها. نحب نحل هذه هكا. هاي فيها هذه زاده batterie. واو واو شباب، شوف الكاميراوات، الكاميراوات. ميكروفون. عرفتوا هذا اللي مضي السكاكن شبيبة؟ موجود. شاخور كيما هذا، شنو رايكم فيه؟ حتى نتاع البي ام هذه. So شباب، خذينا الساندويتش هذا 5 اورو فقط من عند هذه، ما نعرفش سوريين، فلسطينيين، المهم عرب، ما نعرفش. واو، ميرسي. So شبيبة، 20 اورو فقط من عند السيد هذايا اللي خذيتها من عنده. شنو رايك؟ بسكلة ب 20 اورو. طيب نبداو نزعكم. العجلة التيلانية حولها، ما بيسالش quand même ب 20 اورو. هكا زاد الضوء يمشي هذا زعما، والله يمشي. شنو رايك؟ وبالزمارة هكا شبيبة. Donc ختمنا الفيديو بتاعنا، شرينا بسكلة، شنو رايكم فيها؟ هكا ولا؟ اجا معي، اجا نعملوا دورة بها. شنو رايكم خويا في السوق؟ ها؟ Flohmarkt برلين. هذا وين؟ اوبا بسم الله. كي ترجع هذه التالي تشد frein، فهمت؟ قريب نطيح. المهم هذه كي ترجعها هكا تشد frein. بسم الله بسم الله، خلينا نخرجوا بسلامات من هنا. So شبيبة، لهنا نقولوا كملنا الفيديو متاعنا. هانا شرينا بسكلة ب 20 اورو، نمشي عليها للبلايص القراب، magasin، قضية صغيرة هكاكا. So شبيبة، peace and love، و subscribe، j'aime، commentaire مزيان، ونتلاقاو في برشا فيديوهات اخرين. نتمنى عجبكم الفيديو، والسلام عليكم الناس الكل.